السلام عليكم بنات، لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى ربي تكونوا بخير وعلى خير، اموركم مزيان، كلشي هو هذاك. مرحبا بكم في فيديو جديد عندي البنات. اليوم جبت لكم واحد الحاجة واعرة زوينة غزاله، انا خديتها حمقاتني عجباتني. لقيت اني اش غنقول لكم زوينة، يعني ما غتاديكش كيف ما قلت لكم، ما غضركش نهائيا على البشرة كيف ما كتشوفوا البنات قدام عينيكم. شوفوا العنوان، جبت لكم الحبات ديالي هادو البنات ديال الزلافه ديال العكر الفاسي. شكون عاقل عليهم البنات؟ ها هما. اش غنقول لكم صراحة، غزالين وواعرين زويونين. حليت وحده انا وجربتها وتهرسات ليا البنات، كنت بغيت نوريها لكم تهرسات ليا. هادو البنات غزالين فنين زوينين. هذا فحال بينيتات بكل صراحة، فحال بينيتات، غير هو تقليدي زوين غزال. يعني كتستعملي شي حاجة يعني كتفتخري بها، يعني انه هاد الحاجة اللي كتستعملي انها يعني تقليدية 100% وزوينه البنات وطبيعيه. اهم حاجة انها طبيعية. ها انتم البنات كيف ما شفتوا هاد الزليفه هادي، البنات يسولوني كيفاش كتستعمل هادي. كتاخدي قطيه ديال الماء كديرها فيها هنايا في الوسط وكدير صبعك فحال هكا، وكتلقاي يعني الصبع ديالك ولا احمر، كدير ديك الساعة نتيا في شنايفك، كديرها في كتستعمليها فحال ال fard à joues، بحال ال Benetint البنات. شتي البنات اللي كيستعملوا ال Benetint، ها هو ال Benetint ب 10 دراهم، احسن Benetint تقدي تستعملي تاخديه. الثمن ديالو اللي قلت لكم انا، ملي كنقول لكم مثلا الثمن انا باش خديته ب 10 دراهم، يعني ما تشطات فيه ما حتى شي حاجة. هذا البنات ب 10 دراهم خديته. البنات اللي غيلقاو قل ولا كثر، يعني انا قلت لكم شحال خديته الثمن ديالو. كيف ما كنقول لكم الحاجة، كنقول لكم مثلا الا خديتها بهذا الثمن خديتها بهذا الثمن، خديتها كثر ولا قل، يعني كنقول لكم تقد تلقاوها قل تقد تلقاوها كثر، يعني كل واحد شحال غيبيعها. ها البنات هذه انا خديتها بعدا ب 10 دراهم، احسن Benetint طبيعي غزاله البنات. في الزليفه هذه ديال الطين شوفوا غزاله زويون صراحة، خذوه زوين. انا البنات خديته على اساس غنستعملو ماشي Benetint، ايه نقد نستعملو ماما Benetint، ولكن البنات خديته بصح في الاصل على وديت هي باش ندير به رجليا. انا كناخذ الفازلين كنحطها هنايا وكنبقى يعني كنحاك هكا بصبعي شوية باش كديك الفازلين كتلصق فيها ديك العكار الفاسي، وكندهن بها رجيلاتي في الدوش ولا مثلا كدواش ولا مشيت للحمام ولا شي حاجة. هادشي علاش كنستعملها البنات. المهم البنات كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. شكرا لكم بزاف على التعليق، الله يخليكم، نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي.